شو هالجبل هذا يا اسكندر هونيك، شو حلو. هيدا صميم خريا كذا، هذيك يمكن، هيداك يمكن اذا تطلع مضبوط بتلاقي لك شي صميدة. شو بيطلع هذاك؟ غريب. هلا بدنا نرجع نطلع طلوع up. تحكي عن النواب كيف بيضل بيقبض، يعني بيكفي يطلع. هيدا البابا معي. ابو الميش. فكرة بنهرب منه بس حرام. ايه بخسر من عم تهرب منه. حطي له نتفه بلسانه. ما تقربي، ما تقربي على تمه. خلص ما للكاب حطوها بقلب تمه. كلهم نقطة. حط لهم، حط لهم. عطشان. حط بعض، حط بعض. خلصوا شو هن كلهم نقطة. عطشان. وين طبقتها؟ كبيها. هلا عم شي زبالة، معك الطبقة؟ لا. خلص خذوا عم ينشفوا. يا.